السلام عليكم البنات. اليوم جبت لكم واحد مشروع صغير، مشروع مربح راح يفيدكم، تعقبوا به اوقات الفراغ. المشروع هذا يتمثل في الاساور هادو، les bracelets، بزوج انواع. جبت لكم زوج موديلات سهلين بسيطين، تقدر حتى اي وحده صغيرة تقدر تنفذ هذا المشروع. راح نقول لكم كامل الاسعار، كل حاجة قداه شريتها وش لازم لكم. اول حاجة الموديل الاول كما كنتوا تشوفوا فيه كنت نعتو لكم، هو الاساور بهذا الخيط اللي استيكي، خيط يطوط. تشريو هذاك تاع لاستيك، الخيط تشريو ب10,000، حيدير لكم كمية كبيرة. وتشريو هذو les boules هذو ولا العقاش هذا. شوفوا الاحجام والاشكال والالوان كامل متوفرين، كامل الوان احجام في الاسواق. تقدر تشريوهم بالميزان، راح تجيكم يدير لكم كمية كبيرة ويجوكم اقل في السومه. نحتاجو ثاني هادو اللويزات هادو. شوفوا اللويزه الصغيرة شريتها ب5,000، والكبيرة هذه d'origine، هذه لويزا شريتها ب15,000، لويزا فقط 15,000، لان هذه اللويزا مش راح تقعد كما راهي صفراء كما راهي. اما الصغيرة شريتها ب5,000، لكن بعدها كي تقيسها الماء راح تولي بيضة. على بها الفرق في السومه، لازم تقصيوها est-ce que كي الماء تولي بيضة ولا تقعد كما راهي. بالنسبة للنوع الثاني هو هذو الاساور تبع les bracelets هادو تبع الحروف. شوفوا الحروف، انا شريت شكاره جاتني ب80,000، فيها الحروف كاملين. كاينين هذوك النوع تاع الحروف اللي دائريين، وكاينين هذو المربعين. شوفوا الشكل تاعهم ثاني، يجيو كامل الوان بالالوان، ويجيو ثاني فيهم الرسمة ولا يجيو فيهم الحروف. هنايا بالنسبة لهذو الحروف، تقدروا تخلطوا ولا ديروا نوع واحد، تشريو نوع واحد. كاينين ثاني هذو للشكل تاعهم على شكل قلب، ثاني تقدروا تضيفوهم les bracelets تاعكم. هنايا هاهم. شنو هذو؟ انا جاني مشكل فيهم، هو انهم هذيك العين تاعهم وين ندخل الخيط رقيقه بزاف، ما تجيني صعيب بزاف باش تدخليهم. من الاحسن تسولوا لهذا الشيء. كي تشريو الحرف، شريو معاه الخيط في نفس الوقت، وسيو est-ce que يدخل لكم ولا ما يدخل لكمش. حتى كاينين حروف عينيهم صغار. هنايا ثاني شريت هذو العقاش هذا، هذو الكرات هذو ثاني يتباعوا بكامل الالوان. هنايا درت انايا قداه الموديل. صراحة انا عندي قداه وانا نخدم فيهم، خدمت بزاف، خدمت بالقداه موديل. دوكا حنعطيكم الموديل هذا اللي راني دوكا نخدم فيه. هذا هو الخيط اللي نستعمل فيه. ها هو كاين الخيط رقيق، شوفوا كيفاه السمك تاعو، وكاين هذا اللي شوية خشين اكثر منه. انا في البداية خدمت بالخشين، ومن بعد وليت خلص لي الخشين ما لقيتوش، وليت درت بالرقيق. الخشين يجيو تجي ال bracelet يجيك خشين، مليح للايادي تاع الكبار. Sinon الصغير الرقيق، مليح للايادي تاع الاولاد. بتفهمي تما الفرق وينه اللي يناسبك، الخيط اللي يناسبك. هذا هو اللي انايا، هذا ها هو الاساوير، هذا خدمته بالخشين، والاخرين خدمتهم برقيق، درتهم تاع ولاد. دوكا رايحين نفوتو، راح نعطيكم النوع الثاني هذا الحروف كيفاه درتهم. مش حنعطيكم بدقة كبيرة لانه كاينين بزاف فيديوهات في اليوتيوب ينعتلكم كيفاه ديروهم. راح نعطيكم فقط مقطع شوية صغير فقط كيفاه نخدمهم. هذا déjà اني بديتو هكا. هنا انا بديت الضفيره. هنايا تبداي الضفيره واحد 2 سنتيم حتى 3 سنتيم على حساب الاسم قدا فيه حرف، تحبي يجي صغير ولا كبير على حساب. هذه تاع اليد، الزنده ولا شكون تاع اليد. هنا انا دخلت الحروف تاعي. هنايا كان ناقصني الحرف الأ من هذا النوع، درت هذا عادي، هذا بدلت بهذو المربعات. هنايا دخلت نقدم الحرف تاعي وندير هنا هكا الشكل هذا، ونجيب هذا طرف هذا الايسر وندخله من ونجبدو هكا. هذه وحده اليمنى، نزيدو اليسرى نخالفو في اليسار، نديروها نفس الشكل، ونجيبو هذا الطرف ندخلوه، نهزو هذا ندخلوه منا، نخرجوه هنا في وسط هذا الشكل اللي درناه الايمن، وهنا ونضغطو مليح. نزيد نقدمو حرف اخر، نديرو الشكل هذا. نقدم لكم الكاميرا باش تفهموا. هاو الشكل اللي نديرو فيه. شوف، نديرو هذا الشكل، بعدين نهزو هذا ندخلوه هنا، نهزو هذا هكذا، ندخلوه من التحت ونخرجوه في وسط هذا هكا، ونجبدو منه هكذا. هذا هو الشكل. نزيدو نعاودو منه، لازم نديرو مرة على اليمنى ومرة على اليسرى. هنايا كنا نهزو هذا ندخلوه من التحت ونخرجوه في الوسط هذه. هكذا بنفس الطريقة حتى نكملوا الحروف تاعنا كامل. ان شاء الله تكونوا فهمتوني، ولا ما فهمتونيش راني قلت لكم كاينين بزاف فيديوهات في اليوتيوب نعطيكم بالتفصيل وبالدقه اكثر باه تفهموا كيف رانا نخدموا فيهم هادو. هنايا في هادو راح نديروا جهة واحدة، هنا نديرو اليمنى نضغطو ونزيدو نجيبو واحدة، نديرو الجهة من اليسار، هكا نزيدو نجيبو اليمين. نكملو كامل، ندخلو هادو النقاش تاعنا هادو، نزيدو نديرو نفس الضفيره هذه اللي درناها من الفوق، نضفرو حوالي 2 سنتيم الى 3 سنتيم. هنايا انا درت تقريبا 1.5 فقط، خاطرك هذه الاسم هذه طفله صغيرة تما يدها تكون صغيرة مش كبيرة باه ما يجيهاش براسلي كبير، درت لها ضفيرة صغيرة. وشو كما كتشوفوا هنايا اسم تاعها طويل فيه بزاف الحروف، كوثر فيه بزاف الحروف. حبيت نقص هنايا ضفيرة قد ما نقدر. كي نكملوه كامل رايحين تشوفوا كيفاه نعقدوا هذه في الاخير. شوفوا هنا للاسف كانت الكاميرا حابسه نحسبها يتصور، ما صورتش هذا المقطع. في الاخير عقدت عقده عادية، ومن بعد جبت الولاعه. وحركت نهاية الخيط به ما يستنسرش. نفس الشيء نديروه مع نهاية ال bracelet الجهتين. هكا ها ال bracelet تاعي واجد. دوكا نديرلو هاي fermeture هنا باش يتحل ويتسكر هنايا كما هذه. هنا جبت لكم الموديل هذا اللي درته في الابيض والوردي باش تبان لكم الصورة احسن. حسيت تبان لكم الصورة احسن والخدمة. شوفوا هنا حنقيسو خيط بطول 30 سنتيم، نحطوه بالطريقة كي كنتو تشوفوا فيها، نديروه الجهتين قد بعضاهم ونبداو نضفرو كما ضفرنا درنا هذوك الضفيرات في البراسلي. نفس الشكل نديرو الشكل من على اليمين وندخلو في وسطو الجهة اليسرى ونشبحو ونزيدو الجهة اليسرى وندخلو فيها من تحت الخيوط هادوك. شوفي كتبداي في الاول راح تجيك صعيبة، راح تجيك صعيبة، يعني انا في البداية جاتني صعيبة. دوكا عاد ندير هذا واحد في 5 دقائق نديرو، دوكا ولات تجيني سهلة خلاص الطريقة. بعد كي فهمتها وتسمى يدي مشات على الطريقة عاد تجيني سهلة. شوفوا هاي الضفيره اللي نتحصلوا عليها، نديرو 1.5 سنتيم ولا 1 سنتيم هكذاك تاع الضفيره هذه، ومن بعد راح نعقدو هذوك الخيوط في الاخر، نعقدو الخيوط. شوفوا كيفاه يمشي معنا البراسلي، تقدري تزيدي فيه وتنقصي، نعقدو عادي عقده عادية. نديرو هنا حوالي 2 عقدات ولا 3، قد ما تعقدي احسن. كون نعرفوا الاولاد شوية يفزدوا الحاجة، تاكدي مليح بلي راكي عقدتيه. بعد هذا زائد نقصوه، نخليوه شوية حوالي 1 سنتيم فقط، ورايحين نحرقوه، نجيبوا الولاعه ونحرقوه به ما يستنسرش، وراح نثبتوه في هذيك الضفيره اللي درناها، نضغطوا عليه هكذا هكا بالولاعه ونثبتوه باه يجينا الخدمة مفينيه وتجينا البراستي تاعنا متقون. ها هو شوفوا الشكل تاعهم النهائي. هذا هو المشروع تاعنا صغير وما فيهش بزاف خدمة، ما فيهش بزاف matériel، واي وحده تقدر ديرو، حتى تكون صغيرة تقدر ديرو. حاجة مليحة تدخلي بها مصروف، وفي الوقت نفسه راح تستغلي الوقت تاعك تاع الفراغ ما يروحش كذاك، وحاجه تستمتعي بها. انا صراحة نستمتع كي نخدم في هذو الحوايج، الاشغال اليدوية هذو نحبهم بزاف، ملي كنت صغيرة كنت نحبهم. هذا الموديل الثاني ابسط منه ما كانش، بسيط جدا. وهنايا انايا بعتهم هذو les bracelets هذو، بعتهم هذو تاع الحروف، درت سومه من عندي، انا نقصت في ال prix، حبيت نساعد باش تجيني الخدمة، درتهم 10,000 للواحد. وهذوك تاع لويزا الصغار ثاني درتهم 10,000، اما الكبير درتو ب15,000. هنايا تقدري تزيدي ال prix على حساب واش جبتي السلعة. هذا هو فيديو تاعنا اليوم، كان حول كيفاه تستغلي الوقت تاعك في حاجة مفيدة. نلتقي بحول الله في فيديوهات قادمين. سلام.